ورجعنا لكم يا جماعه من الفاصل. احنا الفراخ بتاعتنا في الفرن بتاخد السوا بتاعها، وادي البطاطس يا جماعه عملناها، وكنا مستنيين بس عشان نفرغها قدامكم على الطبق. دي البطاطس اللي هتتاكل مع الفراخ اللي هي الروستو اللي احنا بنتكلم عليها. انا هطلع كده، هعمل كده واطلع البطاطس بتاعتي اهي. اعمل كده واقفل ناري عشان مش محتاجها، وهعمل دي كده احطها هنا كده. كده انا خلصت الطبق الاول بتاعي، ناقصه بس شويه ملح وفلفل اهو. حطيت الملح بتاعي، شوية فلفل صغيرين محتاجة برضو للنوع البطاطس ده كده. خلاص كده انا خلصت اول حاجة، وهروح اشوف الفرن بتاعي ونشوف الفراخ بتاعتي وصلت لايه. عملت لي شوية صوص حلوين، تقل الصوص بتاعي اللي انا حاطه معاها، و خدت اللون بتاعها اهو يا جماعه. اعمل كده، ادي الفراخ بتاعتي بعصير البرتقال وعصير العنب مع بعض. خلاص انا مش محتاج الفرن بتاعي، اقفله وهبدا ان احنا نعمل الطبق بتاعنا بتاع البريمو تاني. هجيب الطاسه بتاعتي عشان ابدا اعمل طبق المكرونة بتاع النهاردة. هعمل كده و اولع النار بتاعتي، حط شوية الزيت بتاعي، سيبه عشان يقدح كويس، وهبدأ احط المكرونة بتاعتي، لان ده المكرونة دي بتاخد وقت شوية يا جماعة، فانا هحطها من الاول كده على بال ما الزيت بتاعي يقدح. هتكون هي استوت. هبدا انا الاول احط في الطاسه بتاعتي اول حاجه التوم اهو، كفايه دول، واعمل كده ونخزن عليهم كده، ونقطعهم حتة صغننة كده، حطوهم هنا كده جنبي، وهبدأ أقطع بقية الحاجة عشان أحطها وأعمل الصوص قبل ما المكرونة بتاعتي تستوي. يكون الصوص بتاعي جاهز، شوية الملح بتوعي عشان ما انساش اهو. نسيت في الاول احطها، لان طبعا الملح هيدوب، فمفيش مشكلة يعني، مفيش اي مشكلة. ف اهو بدأ الزيت بتاعي اهو يقدح. انا عايز الاول اقطع شوية، اوطي ناري واعمل كده، كمان شوية من دول كده. يا دوب لما اخلص الصوص بتاعي يكون المكرونة جاهزة اهو كده، ودي كمان هعمل كده، الف كده شوية، وبعدين ابدأ ان انا انزل، استنى عليه شويه بس يطلع، يطلع لي اي، تعمل كده اي ريحه تطلع، اروح نازل على التوم بتاعي، وهبدا ان انا
اقطع اللحمه بتاعتي اللي هي المدخنه، اعمل كده انا وامسح كويس بالفوطه بتاعتي، وهنزل اشيل الاحرف دي كده مش عايزها، وابدا الف طبعا الخرشوف بتاعي. خلاص انا كده مش محتاج دي في حاجه، بنزل بقى يا جماعه كده اهو بسيط كده، واخدهم كلهم كده اهو مع بعض مره واحده. اقطع وانزل على طول في الطاسه بتاعتي عشان ينزل الطعم بتاعه وينزل اللون بتاعه. طبعا اكيد كل لحمه ليها طعم مميز. اعمل كده وبرضو الف واشوف المكرونه بتاعتي لسه شويه زي ما قلت لكم، على ما الصوص بتاعي يبقى جاهز هكون انا هاخد الخس الاحمر ده او الكرنب الاحمر ده وهاخد منه شريحه واحده بس كده، وهقطعها بقى رفيع كده دول بس كده، اعمل كده واقلب كويس وانزل دول افرفطهم كده خليهم يبقوا فرفتين كده عشان يستوي. طبعا دول اخدت حطيتهم اخر حاجه لان قطعتهم رفيع، تقطيع رفيع هيسهل مساله السوا بسرعه اهي، والملح والفلفل بتاعي ادي الملح وادي الفلفل كده، ولف كمان لفة اشوف المكرونة بتاعتي الدنت يعني، بس ناقصة حاجة بسيطة. انا كده جاهز، هاخد كالعادة شوية مية من المكرونة اللي أنا سلق فيها، مية مكرونة من اللي أنا سلق فيها بس خلاص كفاية كده، وألف كويس. أنا عارف إن هي بتعمل لي صوص حلو، حط كده شوية زيت وسيبها شوية الدقيقتين اللي باقيين هنا في الطبق بتاعي اللي هي المكرونه اللي هي تستوي، هيكون قل شويه الميه اللي انا حطيتها قلت شويه عشان تبدا تعمل كريمه وتتقل هنا كده. طب هنا يا جماعه بقى سهله جدا يعني، اي خضار عندي ممكن احوله، اي خضار يا جماعه يقدر يتحول لطبق مكرونه. ازاي الطريقه دي؟ احنا بنحاول بقى ان احنا نوصل الطريقه، لكن اي نوع خضار يا جماعه ممكن نعمله مع المكرونه، مش واقفه على حاجه معينه. انا دلوقتي خلاص الطبق بتاعي اهو، هنزل الفوسيلي بتاعي اهو، و كمان شويه بالظبط يا دوب فضلنا دقيقه ولا دقيقتين ويخلص الطبق. الفراخ يا جماعه احنا عملناها، حطينا عصير برتقال وعصير عنب ملح وفلفل ومرمريه، وممكن تحطي التوابل اللي انت عايزاها معاه
وشويه الثوم، وبتتساب يا جماعه في الثلاجه من ساعه ونص لساعتين. انا هعمل كده واشيل الحله بتاعتي دي لان خلاص مش عايزها، وهنزلها هنا كده، وهجيب هنا الطبق بتاعي عشان اشده كويس. وهعمل كده خلاص، حطه هنا كده، وهات من هنا دي كده، اعمل كده اهو، حطيناها في الفرن وعملنا بطاطس الروستو اللي احنا وريناها لكم وعملناها مع بعض. جيب انا طبق بتاعي اللي هحط فيه المكرونه واعمل كده، واشيل بالمصوصه بتاعتي دي اهو، هعمل كده انا اهو، بكده يا جماعه احنا خلصنا الحلقه بتاعتنا النهارده. المصورين بيضحكوني اعمل ايه؟ قلنا طبعا الفراخ ده سهل خالص، ما فيهوش فكره، توم مع زيت، اول حاجه في الطاسه بتنزل، بعد التوم والزيت بنقطع الخرشوف بسرعه حتت رفيعه كده، وبنحطه معاه ياخد تشويحه، ننزل باللحمه اللي هي المكعبات اللي احنا قطعناها قدامك المجففه، اي نوع لحمه انتوا تختاروه، بننزل عليه بنلف تاني، بعد كده بنقطع ده شرايح رفيعه، ممكن يمشي خاص يا جماعه، يعني خاص الاحمر الكابوتشا ده برده مش، يعني ده مش متواجد في الخاص الاحمر، يعمل نفس المساله، قطع شرايح عشان يبقى عمليه التسويه بتاعته اسهل، ملح وفلفل بتاعنا كده. احنا يا جماعه خلصنا الحلقه النهارده معاكم، هتوحشوني ان شاء الله تزورونا في المقهى بتاعنا بون ابيتيتو قناه ست البيت، لكم مني الحب والتمني بان انتم تستطعموا اطباقنا الحلوه، شكرا لكم وبون ابيتيتو اتوتي.